أشهر أبناء أباطرة المخدرات إيفن غازمان. لم يتردد إيفن غازمان بإظهار تفاخره بالثراء والقوة التي يتمتع بها على حسابه على مواقع التواصل الاجتماعي، بالإضافة إلى الأسلحة المطلية بالذهب والحيوانات المفترسة والسيارات المبهرجة والعديد من النساء شبه العاريات. نشر كذلك صور شخصية لوالده خواكيم إلتشابو غازمان قبل أن يتعرض هذا الأخير للاعتقال مؤخرا، الشيء الذي دفع إيفن إلى توجيه التهديدات مباشرة للسلطات المكسيكية من حسابه على التويتر. ألفريدو غازمان. ألفريدو الأخ الأصغر لإيفن يبدو الأكثر تحديا بعد أن صنع لنفسه مكانا بعد دخول والده إلى السجن. ألفريدو غازمان لا ينقصه كذلك لا الغرور ولا الوقاحة للتفاخر بأسطوله من السيارات والأموال، ومؤخرا وعلى غرار أخيه الأكبر نشر هو الآخر عبارات تدل على الغضب والسخط على حسابه على التويتر بسبب اعتقال والده إلتشابو. سيرافين زامبادا. الشراكة التي جمعت بين زعيمي كارتيل سينالو إلتشابو وإسماعيل إيلاميو زامبادا خلقت صداقة بين أبناء هذين الآخرين، تربط علاقة صداقة كبيرة بين كل من إيفن وألفريدو وسيرافين زامبادا الذي يعتقد بأنه الخلف المحتمل لزعماء شبكة والده. وتماما كالإخوان كازمان فإنه لا يتوانى في استعراض سيارته الفاخرة والأسلحة وأشياء أخرى، وخلافا لهما فإنه لم يخف من إظهار صور وجهه، الشيء الذي سهل في اعتقاله عندما حاول عبور الحدود الأمريكية بنية الدخول لولاية إريزونا. فينتشينتي زامبادا. الابن الآخر لإيماليو هو فينتشينتي زامبادا الذي اعتقل بعد محاولة تهريبه الكوكايين ورحل إلى الولايات المتحدة الأمريكية سنة 2010، والذي طالب خلال محاكمته بعدم سجنه بعد أن أبدى عن رغبته بالوشي بالشبكة والاتفاق الذي عقده مع السلطات المكسيكية قبل ترحيله بعد أن قدم المعلومات عن الكارتيل وعن العصابات الأخرى المنافسة له. كما ادعى محاموه بأن محاكمته ليست قانونية لأنه مكفول بالحصانة بعد تعاونه مع وكالة مكافحة المخدرات الأمريكية، رغم أنه هرب كميات ضخمة من المخدرات إلى داخل البلاد. خواكين كازمان. خواكين كازمان الذي يلقب نفسه بإلتشينو إلتراكس تبنى هو الآخر حياة الرفاهية لأخويه غير الشقيقين، ولكن بدون توجيه تهديدات للسلطات. خواكين الابن الأكبر للزوجة الثانية لإلتشابو يتفاخر بنشر صور حياة البذخ التي يعيشها، كصور سهراته مع باريس هيلتون والنوادي الخاصة وحيواناته المفترسة التي لا يخشى أخذها معه إلى الأماكن العمومية. سيباستيان ماروكين. إلتشابو يتصدر أشهر وأعتى تجار المخدرات في عصرنا الحاضر، ولكن أشهر وأخطر أباطرة المخدرات على مر العصور يبقى دائما هو بابلو أميلو إسكوبار جافيرا الذي حل قيد حياته سابعا على قائمة أغنى أغنياء العالم. ابنه خوان بابلو إسكوبار الذي غير اسمه إلى سيباستيان ماروكين عاش هو الآخر طفولة مختلفة جدا. ماروكين يتذكر أيام طفولته في قصر والده الضخم الذي كان يضم أيضا حديقة حيوانات مفترسة، ويحكي أيضا عن اللحظات غضب أبيه عندما كان يهدد خادميه بالقتل عندما يضبط تعاطيهم المخدرات أمامه. ماروكين يحكي عن هذا وعن كل هذه الذكريات الأخرى في كتابه الذي نشره تحت عنوان بابلو إسكوبار أبي، الذي حقق أفضل المبيعات في أمريكا الجنوبية. أتمنى أن يكون الفيديو قد نال إعجابكم. لا تنسوا الضغط على زر اللايك والاشتراك في القناة ونشر الفيديو مع أصدقائكم، والسلام عليكم. إذا أعجبكم هذا الفيديو لا تنسوا الإعجاب والتعليق، ولكي يصلكم كل جديد اشترك الآن وفعل زر الجرس.